نقول ولا ما نقولش؟ هذه ام سقساوها، قالوا لها: شكون من ولادك اللي تبكي عليه بزاف؟ قالت لهم: ما نبكيش على وليدي المريض، المرض بلا ونطلب من ربي يشافيه، وما نبكيش على وليدي الغريب، الغربة صعيبة ويجي نهار ونعمر عيني بيه، وما نبكيش على وليدي الفقير، الغنى بيد ربي ونطلب من ربي يغنيه. قلت لهم: نبكي على وليدي المسكين المتزوج واللي مرته تظل تمرمد فيه. الطبسي لا كثروا مغارف وماكلته تنعاف، والراجل اللي تحكم فيه مرته حمار خصاته بردعة. الذيابة نقصوا والخرفان كثروا بزاف، وجنس كيما هذا مليح ليه الشر، ماشي مليح ليه الشبعة. طاح الراجل وجا سيح في دمه، مرته قالت مازلني صغيرة ويكبرني همه، خاوتو تفرقوا عليه وما بغاو عليه يتلموا. جات مسكينة تطيح وتنوض، قالت لهم: بعدوا بعدوا، راهي جات امو. جا باباه قال لهم: انا وليدي لا بغى فرتات انا اللي نلمو. السردوك قد ما تباها بريشو يبقى ديما نشنش الزبابل، والطير قد ما صعب.